انا عايز اشيل الجير من الاسنان. ليه؟ لان في ناس كتير قوي تضحك كده تلاقي اسنانها لونها وحش شكلها وحش. طيب هتروح للدكتور يشيل لها الجير، مفيش هزار مع بتاع السنان، ادفع 1000 جنيه تحت الحساب ويا نشيل الجير يا ما نشيلوش. لكن ممكن قوي قوي تشيل الجير ازاي؟ في وصفه جميله قوي بيقول ايه؟ بيقول ان انت ممكن تحط نص معلقه قرنفل مطحون على نص معلقه ملح ناعم من عندك واي معجون سنان، قلبهم بسرعه وحط على الفرشه وادعك سنان، يوم 2 3 هتلاقي سنانك بيضه بيضه، الجير اللي هنا واللي هنا واللي جوه واللي بره طلع. بس كده كفايه علينا. خليني اقول لك الصح، الوصفه دي مش بتشيل الجير، وممكن كمان تبوظ سنانك وانت فاكر ان هي بتنضفها. هو يعني ايه جير الاسنان؟ هو يعتبر طبقه صلبه اتكونت نتيجه بواقي الاكل اللي انت بتاكله مع البكتيريا اللي موجوده في بقنا الطبيعي، عملت جير الاسنان. وجير الاسنان لما بيتكون ولا بيتشال بفرشه الاسنان ولا بيتشال بمعجون معين ولا بيتشال بخلطات سريه في البيت. طيب ليه بقى الوصفه اللي احنا اتكلمنا عنها من شويه مضره؟ رقم واحد، الملح يعتبر ماده بتصنفر طبقه المينا وبتعمل حساسيه على المدى البعيد. رقم اتنين، القرنفل هو حاجه حلوه، هو يعتبر مسكن طبيعي مؤقت، لكن بيخليك تحس احساس زايف ان انت خلاص المشكله اتحلت، لكن في الاصل المشكله هي لسه موجوده. ومعجون الاسنان حاجه اتعملت عشان نستخدمها استخدام يومي، لكن مش عشان نزود عليها مواد تانية تزود الصنفره وتضعف لنا طبقه المينا وتزود لنا الحساسيه. يعني استخدامه لوحده هو مفيد، لكن هتزود عليه اي حاجه تانية ساعتها انت كده بتضر نفسك مش بتفيد. طب ليه الناس بتقول ان حصل فرق معاهم؟ رقم واحد، القرنفل بيسكن الالم. رقم اتنين، الملح بيصنفر الطبقه السطحيه اللي على طبقه المينا، ده مؤقتا بيكون حاجه كويسه، لكن على المدى البعيد بتبان الاضرار بتاعته بشكل اكبر وبشكل اوضح. وبرده الجير مازال لسه موجود ولا اتحرك. الحل الوحيد اللي انت تروح لدكتور الاسنان عشان يشيل لك طبقه الجير اللي موجوده على اسنانك بادوات امنه وتحت اشراف الطبيب، من غير ما نبوظ المينا ومن غير ما نعمل التهابات لثه. جير الاسنان مش بيتشال باي وصفه، وبقك واسنانك مش مكان للتجارب.